هلا هلا باخوي عمار، هلا. هلا اخوي حمود، شلونك؟ شلونك قلبي؟ اخبارك، اوضاعك؟ سلم على عمك، تعال قوم سلم على عمك، قوم. شلونك؟ هلا يوسف؟ لا عمو. هلا بيكم، عافية عافية بالشطار. شلونكم، اخباركم؟ هلا بيكم، هلا هلا، قوم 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 منا. هو عمي جوي ولد عمي المكروهين. حمود اخبارك؟ شكو ماكو، وين ما وين؟ حبيبي عمار، انت اخبارك، اوضاعك، شو اخبارك، وين؟ موجود بهالدنيا يعني. الحمد لله، الحمد انا لله. ليش ما نقوم نروح نلعب؟ انا ما العب وياك، اذا تريد انت روح العب ويا اخوك. لا والله ما لقيت شغل. بيك الان شكو بيا اذا نروح نلعب؟ انت مو ابن عمي؟ لي ابن عمك مو؟ امشي خلينا نروح نلعب. يلا ميمو نقوم خلينا نروح. ان شاء الله انا القى لك شغل، لا ولا تهتم حبي، الله كريم. شو تسوي؟ جهالي والله تعبوني، راد لهم مصرف حيل هواي. لا تهتم حبيبي اخويا، لا تصدق كذب، الله موجود. شو تسوي، هي هاي الدنيا هيك. يلا امشي نلعب. لكم شنو اللعبة راح نلعب؟ حجر رقم قص. هاي لعبة حيل حلوة، يلا خلينا نلعب حجر رقم قص. حجر رقم قص. واخر ايدك لك. لك احنا مو جاي نلعب؟ هاي ليش ضربته؟ بابا شنو هالصياح؟ شو صار؟